يقول مقام الفتى في منصب العز ساعة ولا ألف عام يصحب الذل صاحبه، والذل داء للضواري يسلها كما يسل داء السل معلوق صاحبه. حياة بلا عز محل الله حظها، وحياة الفتى اللي فاتها العز خايبة. في ذا المرء صار العار والذل حظه، فالموت ستر له يغطي معايبه. وإذا الحر قلت حيلته ثم صارت تصفق به الدنيا وضاقت مذاهبه، يبدل بداره دار عز يرومها عنها ولا دار بهالغبنة شاربه. وترى خير ساعات الفتى ما بهالفتى، وما فات مات وساعة الغيبة غايبة. فلا بالتمني تبلغ النفس حظها، ولا بالتأني فاز بالصيد طالبه. ومن عاب شخص قبل يبصر بعيبه، يرى فيه ما لا ينحصر من معايبه. ولا يعيب القوم إلا حسودهم، ومن عاب شخص عاجز عن مراتبه. وترى حسد الحساد ما ضر غيره، ولا حاط مكر السوء.